والله يا اختي لا راكم حالفين تتشريو ليا الصداع مع كلشي. المهم قلتي لي راه تا مايا هضرات رقيه. دابا نتوما عند بالكم انا ما جاوبتش مايا، زعما واش عند بالكم راني ما جاوبتهاش حيت زعما خايفة منها ولا حيت مايا راه واو. مايا راه كتبقى وحده بحالي بحالها، مشوهين في التيك توك، ومازال هي راه كثار كاع مني انايا. انا نقولوا عاد باديه وشوهتي صغيرة، اما مايا راه ماضيها راه انا عارفه منه غير شوي، عارفه منه غير شوي. انا ما خايفة لا منها لا من غيرها. انا شوفوا قلتها لكم الصباح وفي الفيديو ديالي، ديك السيدة مريم جاوبتها لحقاش جبدات ولادي، دخلات ولادي في الموضوع، وقلتها قلت انا ما حد الانسان كي attaquer ني انا، كيجبدني انا، كيهاجمني انا، ما غنديرش ليه فيه الملح، خليه يهضر، لحقاش انا عارفه داك اللي سميتو باغيين فقط ال buzz، باغيين شوية les vues، بما انه انت كلشي كيشوفك هكا، donc اجي غنهضروا عليها باش حنا يشوفونا. ديك السيدة جاوبتها حيت هضرات على ولادي، لو كان ديك السيدة ما جبداتش ولادي ما غنجاوبهاش، خليها تهضر، راه يا ما هضروا يا ما عندهم في ال compte غير 7000 abonnés وطلعوا تا هما داروا تا هما الفيديوهات، وياكم تاخذوا الشراف وياكم ديروا وياكم ديروا، قسما بالله. mais ديك السيدة علاش انا بالضبط هي اللي جاوبت، راه قلتها، قلت جاوبتها لحقاش جبدات ولادي ودارت عليا فيديو اخر ودرت عليها فيديو اخر. اما مايا انا شفت اللايفات ديالها، شفتها اش كتقول، هاي طوكيات دايرات علاش اويلي واش بغا نقولها لكم بهذا المصطلح، لكن هي اللي قالتها كيفاش كتكواو مع راجل كبير عليكم، وانت كيفاش كعندك خاطرك تكواي كل مرة كتكواي مع جنسية في الشكل، مرة انت مع باكستاني، مرة انت مع هندي، مرة انت حنا تكوينا تنتكواو حلالا طيبا، شارف ماشي شارف، المهم حلالا طيبا يا رسول الله، وربي راضي على علاقتنا. بلا ما ندخل معكم في les détails، انا راه ما كنخاف من حد، غير هو بغيت نبعد من الصداع، نخلي ال contenu ديالي نقي، خليني غير مع la gamme ديالي، خليني غير مع ولادي، خليني غير مع روينتي، وخليني غير مع داري. فانا ماشي تشوفوني ما جاوبتش حيت خايفة ولا راه ما كنخاف من حد. هاد التيك توك هذا راه ما عندي ما كنصور منه، ما عندي ما كنربح منه. انا قلتها انسان محدو كيهاجمني انا، كيعطيني كي attaquer ني انا، راه ما غنتسوقش ليه، ما غنتسوقش ليه. مايا oui ما عجبهاش الحال حيت انا ما طلعتش معاها في ال live وما بكيتش عليها وما صبطاتنيش كيف ما دارت المريم، داكشي علاش راه حاقده عليا. ما كنت طلعت معاها في ال live ويا ما كانوا ي attaquer وها ليا، يا ما كانوا يقولوا لي طلعي عندها، يا ما خلات لي commentaire ات في الانستغرام والله تنحطهم ليكم، يا ما خلات لي commentaire في les lives. كانت باغاني السيدة نطلع معاها باش زعما تفهم عليا، وانا ما تفهمي عليا لا انت لا غيرك. انا نهار طحت في المشكل، قلت لك نهار طحت في المشكل مشيت عند الناس ديال القانون، وعاد باش انا ما غاديش يبقى فيا الحال حيت بحال هذيك ولا بحال الاخرى جاو هضروا عليا، يبقى فيا الحال ولا يجي شي حد واصل niveau عليا تيعرف بينو وبين الله متقي الله. اما وحده مشوهة بحالك بحالها، شيخه بحالك بحالها، والمهم انا ماشي شيخه ولكن هي راها شيخه، je m'en fous carrément، تهضر عليا دير عليا live الصباح وفي العشية، ما على باليش بيها، ما كنعرفش نهضر français كنصبطها بالفرونسي. ايوا المهم بقاو تقلد نتوما خصني بغيت شي الصداع وصافي، خليوني باكر اللي يكفيني اللي فيه يكفيني والله. الا قلت لك وصافي اللي طلع دابا مايا صافي صافي حنايا هاي طوكيات دايرات علاش ويلي واش بغا نقولها لكم هذا المصطلح، هي اللي قالتها كيفاش كتكواو مع راجل كبير عليكم، وانت كيفاش كاع خاطرك تكواي كل مرة كتكواي مع جنسية في الشكل، مرة انت مع باكستاني، مرة انت مع هندي، مرة حيت كنتي معايا بصح زعما كنتي تجبدي جميع الجنسيات، غير قلتي بقى كيستناو الهندي، راه قلت لك فمك ديال التهرس، راه ما كتعرفي تتعاطاي، اسلوبك في المعاطيه niveau ديال الدوار، وحتى الدواور بزاف عليك، هذوك الدواور اللي فيهم دوك هاد الماركة في حالك، بنادم ما مربيش، ملي كانوا الوليدين كيربيو نتوما كانوا كيزيدوكم تبقاو تلعبوا في الخلا. باكستاني هندي كتجبديها شي حاجة اخرى بعدا، نتكون مع من ما بغيتي بصحتك، en tout cas ماشي بحال هذاك المسلسل اللي واخد. راه قلت لك ما عزيزش عليكم لحمكم، ما عندكم شخصية، ما عندكم والو، تخرج علينا القباحه والمعاطيه الخاويه. زعما في هادي اخر وقتها سيري تعلمي ديري تركبي جمل مفيدة، بعدا ملي تعرفي طيحي الباطل على شي حد طيحي جمل مفيدة غادي. مايا راه ماضيها راه انا عارفه منو غير شوي، عارفه ماضيها زعما شنو كنت كنقحب انا وياك، كنا كنضربوا الباصات انا وياك وما فراسيش. الماضي راه في السوشيال ميديا، الشطيح راه من تريكتكم ومن قرايتكم راه كاين الشطيح، ما فهمتش. وتقدي عليه بعد عندك مؤهلات، سيري لا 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 شطيح ولا زرد حتى حاجة، عندك عليه المؤهلات، داكشي علاش قبلتي على داك المسلسل اللي خديتي. منو غير شوي، انا ما خايفة لا منها لا من غيرها. انا شوفوا قلت لكم الصباح وفي الفيديو ديالي، ديك السيدة مريم جاوبتها لحقاش جبدات ولادي، دخلات ولادي في الموضوع، وقلتها قلت انا ما حد الانسان من حدك كتحطي ولادك خصك تسدي زكك، ما كنبندوش ولادنا، الا عندك القلب على ولادك ما تبنديهمش. كي attaquer ني انا، كيجبدني انا، كيهاجمني انا، ما غنديرش ليه فيه الملح، خليه يهضر حقاش انا عارفه. تيقات راسها حيت انا عاطيها وقت، ولكن مرة مزيان، مرة مرة قلت لك الماركة في حالكم، واحد يعطيكم واحد جوج جنديخات ويزيد يزيد مع الطريق. داك اللي سميتو باغي فقط ال buzz، باغي شوية les vues، بما انه انت كلشي. بصح باغا شوية les vues، عافاكم ديروا لي شوية les vues من هنا، شوية les vues، عطاني شوية les vues الدريات، عطوني شوية les vues، خصني نجبد هاد الهيطوكيه ديالي باش تعطوني les vues. كيشوفك هكا، donc اجي غنهضروا عليها باش حنا يشوفونا. ديك السيدة جاوبتها حيت هضرات على ولادي، لو كان ديك السيدة ما جبداتش ولادي ما غنجاوبهاش، خليها تهضر. راه يا ما هضروا يا ما عندهم في ال compte غير 7000 abonnés وطلعوا تا هما داروا تا هما الفيديوهات. راه قلت لكم راه القباحه وتخرج العينين والتهيطوكيت، نير ما تفرق عليكم والو، نعاود نقول ما تفرق عليكم والو، c'est normal تحسوا بالحقره. ايوا اختي تنقول لكم ما نبقى نتعاطى مع حد، ولكن اختي راه ممكن يجبدوني. المهم هذا غادي يكون اخر فيديو غنجبد فيه مايا. عاوتاني اختي دارت عليا live، عاوتاني دارت عليا live وقالت لك انا وانا وانا وانا. المهم هذا كما قلت لك اخر فيديو غنهضر فيه عليك، حيت صافي الموضوع ما يستاهلش، زعما الموضوع ما يستاهلش نبقى انت تعطيني وانا نعطيك. وانا والله العظيم ملي كتجيني bizarre، زعما كيفاش انت دايرة راسك فيا انا، ياك انت بفمك كتقولي انا غا هيطوكيه ودايره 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 ودايره، فانت niveau عالي، انت واو راك قلتيها. فم زعما الموضوع ما يستاهلش تبقاي تضيعي وقتك عليا انا. المهم انا غنوضح واحد القضية قلتيها وما غنعاودش نجاوبك، واخا تهضري واخا تقولي لي قلتي زعما ما حدي انا كنبين ولادي وداك الشيء، زعما غادي تاتاكيني وغتهضري عليا وغديري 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 وانا مبينة ولادي ودايره ولادي. شوفي انايا كنبين ولادي عادي، c'est normal، ماشي انا اول وحده ولا اخر وحده كتبين ولادها في السوشيال ميديا. وزيدون انا عارفه ما غاديش يجي واحد النهار مثلا ولا كبروا ان شاء الله وكتاب، ما غاديش واحد النهار ويلوموني ويقولوا منى كانت كدير ولا منى كانت كدير ولا علاش درتي لينا هكا ولا علاش وريتينا ولا انا ما انا شيخه، ما انا راقصه، مع احتراماتي للشيخات ومع احتراماتي للراقصات، ما انا كنت نركب في باطويات ب deux pièces وتيراش خدامه عليا وفيديوهاتي باقيين كيدوروا لدابا، ما انا حتى حاجة. هي كندير بعض المرات شي حوايج الله يهديني، كندير الموسيقى، كنلبس هكا، كنلبس القصير، ولكن راه شي حاجة اللي زعما بالنسبة لي انا ماشي grave غيكبروا ولادي ويقولوا لي زعما علاش درتي هكاك. ايوا صافي هادشي اللي كاين الزين، انا ما بقاش نهضر عليك، ماشي زعما حيت ما قاداش ولا ما نعرف، حيت زعما نتيا ما نعرف شنو ولا هذا. فصافي اخر فيديو كما قلت لك، ولو دابا تعاودي ديري live ولو تعاودي ديري ما نعرف شنو، والله ما باقا غادي نجاوبك حيت الموضوع ما يستاهلش. انا زعما الحمد لله عندي متتبعات ديالي زعما كنحترمهم، ما غنبقاش نقدم ليهم غير المعاطيه مع هادي والمعاطيه مع الاخرى والمعاطيه مع الاخر، حيت بالفضل ديالهم باش انا كاينه هنا، هما اللي مطلعيني بالتفاعل ديالهم باش انا كاينه، فانا ما غاديش نبقى عطياهم غير المعاطيه وصافي. غادي تقولوا لي عطاتك، سيروا تعطى لكم، اش عطاتني، اش غتعطيني انا؟ تعطيني شي وحده كيما نعاود نقولها في الفيديو ديالي، شي وحده غادي تجي واو تعطيني نقول oui بقى فيا الحال، ولكن المهم صافي خليوني البنات بلا ما نهضر. المهم ما غنعاودش نهضر ولا ما نعاود نجبدك، ولا تعاودي تجبديني انت ما غنجبدكش.